ارقام انجازات وحقيقه شيء. المنتخب المغربي وصل إلى النهائي بفضل تحقيقه لعديد من المفاجآت، لأن كل المباريات التي فاز بها يعني تعد في خانة المفاجأة. كل التحية لرجال المغرب، وكل التحية للشعب المغربي، وكل التحية للمسؤولين عن كرة القدم في المغرب. ورغم اختلافنا معهم في بعض الامور، ولكن دايما كنا بنشيد بيهم وبنشيد بالمسؤولين عن ملف كرة القدم في المغرب اللي نجحوا انهم يظهروا بشكل مشرف جدا في هذه البطولة. النهارده المنتخب المغربي بيفوز مش نتيجة بس، ولكن نتيجة وأداء وسيطرة وروح قتالية ومدرب وطني ذكي المقاس وبالراس في الزاوية البعيدة، بالراس في الزاوية البعيدة. يا ميري، الله يا ميري، الله يا ميري، الله يا ميري على الارتقاء وعلى التركيز وعلى كرة مركزة نعم في الشباك الملقاشية. جابوها الرفعة ممتازة، العرضية في منتهى الجمال والارتقاء نعم أعلى من المدافعين. يعانق السحاب ميري ليقول بلغة الأرقام نحن قادمون، بلغة الأرقام نحن حاضرون، السيطرة عندنا. قصة فترة الإعداد أو لا تذكر حتى فترة الإعداد، لأن هم اتجمعوا قبل هذه البطولة بساعات، وحتى بعد التجمع تقريبا وصلت في بعض المباريات عدد الإصابات إلى 10. مظبوط يعني ما بين الغياب الإيقاف والإصابة. يعني أنت راجع من فترة راحة سلبية، ما خدتش بري سيزون ولا عملت أي شيء، فهؤلاء اللاعبين يعتبروا أبطال في الحقيقة. ومن امتع المباريات النهائيه اللي انا شفتها، لان المعتاد على المباراه النهائيه انها بتكون في تحفظ والفرقتين مقفلين، ما تلاقيش سكور عالي كده الا اذا كان وان سايد جيم، زي ما شفنا مثلا في نهايه تشامبيونز ليج باريس سان جيرمان بيكسب انتر ميلان 5، ف5 اهداف في مباراه واحده، ولكن على الطرفين في تكافؤ، في نديه. المباراه راحت وجت، تاخرت وبعدين اتعادلت وبعدين اتقدمت وبعدين الفريق الثاني قدر ان هو يدرك التعادل، وبعدين الاهداف فيها تنوع، فيها جمال، سواء تصويبات من الفرقتين او ضربات رأسية او اختراقات من العمق. فالحقيقه مباراه اتمتعنا بيها، والامتع كمان هو حصد منتخب المغرب للقب الثالث وانفراده بالرقم القياسي لعدد مرات الفوز بهذه البطوله بعد فك الشراكه مع منتخب الكونغو. الحقيقه جيل يفتخر به، وبحيي كل المسؤولين عن الرياضه في المغرب، لان الحقيقه هم زرعوا وحان وقت الحصاد. لما انت بتجتهد مع توفيق ربنا سبحانه وتعالى بتنال. زي ما شفنا فتره من فترات فرنسا اهتمت بالقاعده واهتمت بناشئين فابتدت تحصد الالقاب والبطولات، اسبانيا نفس الشيء، البرتغال. حاليا التجربه المغربيه انا سعيد بيها وفخور بيها جدا، وببارك لهم وببارك لكل المسؤولين ماذا يفعلوا مع الكره المغربيه. ولابد ان كثير من الدول تاخذهم قدوه ونبراس عشان يقدروا يهتموا بالقاعده ويقدروا يهتموا بالشباب ويقدروا يحققوا البطولات اللي احنا شايفينها على مستوى الكره المغربيه في الفترات الاخيره. مزيان بالزاف كان نفسي والله احط لهم اغاني مغربي واعمل لهم كل حاجه جميله. اخواتنا الاعزاء في المغرب، ايه الحلاوه دي، ايه الجمال ده، ايه الروح دي، ايه الاصرار ده. المغرب عندها تاريخ في الرياضه، عندها تاريخ كل افريقيا كانت تحترم المغرب، كل افريقيا. ماذا حدث حتى اصبحت الجزائر وكانها لا شيء في القاره، كاننا لا شيء. كابتن رفيق، تتويج مستحق في مباراة لم تكن سهلة رغم كل الترشيحات التي سبقتها. هل تعتقد أنه منتخب مدغشقر هو الذي جعل المنتخب المغربي يعود بهذه الطريقة، يبذل جهد مضاعف أولا العودة في النتيجة ومن ثم تحقيق الانتصار دون الذهاب إلى أشواط إضافية التي كانت ربما ستكون صعبة على المستوى البدني كثيرا مقارنة مع ما شاهدناه طيلة أطوار اللقاء؟ أول شيء مبروك ليوسف ومبروك للمنتخب المغربي على هذا الفوز. أكيد يستحق الفوز على مدار الشوطين، على مدار كل مباراة والأداء اللي قدمه. صحيح البداية لم تكن جيدة، تقبلوا هدف في الدقائق الأولى، وهذا راجع أيضا لا ننسى يعني المنتخب مدغشقر ترفع له القبعة، يعني صمد بقى الند للند
الى اخر دقائق. شفنا مباراه كانت يعني مغلقه، حتى ولو الفرص كانت افضل للمنتخب المغربي، ولكن هذه هي النهائيات. يعني مثل ما قلنا في البدايه على اللاعبين الا يستصغروا منتخب مدغشقر، يعني ما قدمه امام كينيا وما قدمه امام السودان كانت مباراة صعبة، ولكن اللاعبين على ما أظن المنتخب المغربي تحسن فيه جودة لاعبين أفضل اللي صنعوا الفارق. عندما تشوف بعض اللاعبين ممكن في المستقبل يكون عندهم شأن كبير، نتكلم على مهيري، نتكلم على المليوي. صحيح عندما تشوف الأداء اللي قدموا الهدف الثاني الهدف الثالث، حقيقة الهدف الثالث رائع، يعني لكي تسجل بلمسة واحدة، يعني نظر قبل ما يستقبل الكرة. أظن هذا اللاعب عنده شأن في المستقبل، ولهذا كنا نتكلم يعني على اللاعبين المحليين. ممكن لاعب 2 3 ممكن تستفيد منهم في المستقبل المنتخب الأول، ولهذو اللاعبين فرصة أمامهم، لهذو اللاعبين كلهم يشتغلوا في الدوري المحلي، ممكن هذا فرصة أمامه للاكتشاف، والناس يعني تشوف أداء بعض اللاعبين، وممكن لما لا من الشان إلى الاحتراف. آخر 20 مشاركة 16 نصف نهائي، هذا صحيح منتخب كبير وثقيل في افريقيا. وي سي لان دي جيون دافريك، منتخب عملاق، اكثر منتخب واقعي. هاد الدوره ما يبحثش على الاداء الجميل. بعد التعادل في المباراه الاولى ايضا نفس الشيء، كان ممتاز جدا، كان واقف حاضر، ما تلقاش في الثمن النهائي. اكثر منتخب اعتقد حفاظا على نظافه شباكه لحد الان، عنده 3 كلين شيت في المنافسه. يمشي مباراة بمباراة بقيادة مدرب خبرة في افريقيا. البعض يتحدث عن عامل الخبرة، لازم تكون منتخب خبير في افريقيا، مدرب خبير في افريقيا باش انك تقدر تمشي. كاين ناس دارت 3 تورنوا وما مشاتش، ما لحقتش حتى لهذه الادوار. منتخب واقعي، دافع جيدا، يستغل الفرص، عنده سرعة كبيرة، حقق وثبة يصعب على منتخب افريقي اخر ان يحققها على الاقل في مدى القريب. انا اقول بان اليوم المنتخب المغربي منتخب قوي، لنكن منطقيين في التحليل، وقبل ذلك كان حتى يتسيد هذا الترتيب. المنتخب المغربي اقوى على الورق. كوب دي موند وقيل 5 فوا وقيل 6 فوا، جو سي با. هذه طريقة لما يكونوا عندك لاعبين اللي يكون التوظيف تاعهم فيها جيد، دائما ما تعطي لك ثمار. دائما يعني عندهم سرعة فائقة، عندهم دائما يعني الكرات الثانية في الهجوم دائما ما تصيبهم في المكان المناسب، خاصة يعرف كيفاش يعني يدير ثغرات، كيفاش يعني يدير لنفسه المساحات، يوجدهم لنفسه. هذا الشيء يعني يقوموا به الا اللاعبين الكبار، لان في مثل هذه المناسبات هنا وين تشوف لابات يعني تاع اللاعب اللي يدير لك لا ديفيرون. يوم تاريخي، يوم آخر مشهود بهذا اللقب الإفريقي. هذا هو الشكل الجديد لكأس إفريقيا للاعبين المحليين. طبعا المشهد الختامي هو حفل توزيع الجوائز هنا في ظل الحضور لجاني انفانتينو، أيضا باتريس موتسيبي، كذلك طبعا نتكلم على القيادة في كينيا التي تحضر وتتابع هذه المواجهة الآن. فرحة مستحقة للعناصر المغربية بعد هذه المباراة الكبيرة القوية في تاريخ المغرب. أمامكم هداف هذه البطولة حتى الآن. نعم، سنة 2025 كما قلت تجعلنا نفخر جميعا بما تقدمه المنتخبات الوطنية. سجلوا عندكم، سجلوا عندكم، هذا 5 نهائي في ظرف 5 أشهر، 5 نهائيات، حصدنا 3 ألقاب. لكن سجلوا الرقم الأهم من 2016 إلى 2025 المنتخبات الوطنية والأندية الوطنية مجموعة حققت 19 لقب قاري، 19 لقب قاري، 11 لقب للأندية، 8 ألقاب للمنتخبات الوطنية. والآن هذا هو اللقب رقم 20. سجلوا، سطروا عندكم، اللقب رقم 20 مجموعة بين الأندية والمنتخبات الوطنية. تقول لي المنتخبات الوطنية من هي؟ الفوتسال رجال 3 ألقاب، الفوتسال سيدات لقب، كأس إفريقيا المحليين 3 ألقاب، كأس إفريقيا أقل من 23 سنة لقب، كأس إفريقيا أقل من 17 سنة لقب. معناه في المجموع 9 ألقاب للمنتخبات الوطنية
زائد 11 لقب للأندية المغربية، المجموع 20 لقب من أصل 29 نهائي في ظرف 9 سنوات. هذه أرقام غير مسبوقة في تاريخ الكرة المغربية. نعم يجب أن نفخر بذلك. وحتى الذين يسجلون بعض المؤاخذات والانتقادات، أوكي انتقد ما شئت، أخذ ما شئت، لكن دائما تذكر بأن كرة القدم انتصارات. المغرب شوف كيش طوروا الكره المحليه، كيش ريزيستونس، هما يتحكموا في لاكاف، شوف اللي راهم في الفيفا هاربين علينا التكوين، خاصه في التكوين ولا ماشي في التكوين، ما في الاي ربحوك، هما يروح لك يدي كوب دي موند يلعبوا دوله ضعيفه امام المغرب اللي اثروا على الفوتبول الجيري، ما قدموا ولا اضافه للفوتبول الجيري. وين نشوفوا الجيران شوفوا وين لحقوا وفهموا، عندهم لي سون دو فورماسيون، نفس التجارب الفاشله. لانه لو وصل الامر اليوم ديروا بوز وشوفوا. وجائزه لقب الهداف بعد 2018 مع الكعبي و2020 مع سفيان رحيمي، ها هو أسامة المليوي ينال جائزة أفضل هداف. وربيع ننتظرك يا ربيع. ربيع نعم ربيع تستاهل يا ربيع، أنت صاحبها يا ربيع جائزة أفضل لاعب في هذه البطولة. ربيع حريمات، هذا المايسترو، هذا القائد وهذا الفنان وهذا المبدع، كل الأوصاف نعم تجوز يا حريمات، تستحق أكثر من ذلك نظرا لعطائك وقتاليتك وسخائك وقيادتك للمجموعة. أنت فنان بحقه فعلا، استمتعنا معك يا ربيع يا حريمات. مكسب للكرة المغربية رغم التقدم في السن، ولكن ما شاء الله ما شاء الله عليه عطاؤه كبير في هذه البطولة وننتظر منه المزيد. هو يستحق الكثير على فكرة محمد. ربيع حريمات، برافو ربيع، شكرا ربيع على هذا الأداء الذي قدمته. تستحق جائزة أفضل لاعب في البطولة. الذي حصل من حق كل مغربي أنه يفخر ويرفع راسه، لأنه فعلا نحن على موعد مع أرقام ومع انتصارات ومع التتويجات جاءت في ظرف زمني قصير جدا. تكلمت على 3 ألقاب للمنتخبات الوطنية في ظرف 5 أشهر، فشيء رائع ورائع جدا يحسب للمنظومة الكروية المغربية. ككل مشاهدينا الكرام نحيي هؤلاء الأبطال، وشفنا السيد فوزي لقجع كيف حي بحرارة طارق السكتيوي، لأن طارق هو الآخر دخل للتاريخ. لماذا؟ لأن طارق السكتيوي الاسم الوحيد اللي يفوز بلقب قاري كلاعب ويفوز بلقب قاري كمدرب. فاز بلقب قاري كلاعب عندما كان مع الشباب 97 مع مع رشيد الطاوسي ومع الجيل اللي تعرفونه، فوزي البرازي والزروالي وعادل الرمزي اللي سجل في ذلك النهائي. واليوم يفوز بلقب كمدرب مشاهدينا الكرام بعد ما توج ببرونزية الألعاب الأولمبية كأول تتويج في رياضة جماعية في الألعاب الأولمبية وأول تتويج كرة المغربية في الألعاب الأولمبية. طبعا أنا تعمدت أني أتذكر هذه الأمور لأنه في بعض الأحيان يعني ننسى الإيجابي ونتكلم على السلبي. لا، اليوم نفرح، اليوم نسعد، اليوم نفخر كما افتخرنا بالإنجازات السابقة، وإن شاء الله القادم سيكون أحلى، إن شاء الله القادم سيكون أفضل بمزيد من الإنجازات، لأن هذه الروح الانتصارية، ثقافة الألقاب، ثقافة النهائيات. زمان يعني تذكروا زمان كنا يعني نفرح بالتأهل، الآن لازم نفخر بهذه الأجيال، لازم نعتز بهذه الأجيال. فبرافو يا شباب، والمستقبل أمامكم، وإن شاء الله المنتخبات الأخرى تواصل على نفس الماب. هذه صورة للذكرى، صورة جماعية للأبطال الذين ظلوا تقريبا 35 يوما في كينيا، البلد الوحيدة والمنتخب الوحيد الذي تنقل بين 3 بلدان. روح انتصارية، عزيمة الأبطال، أسود الأطلس في لحظات للتاريخ سيرفعون الكاس الغالية هنا في نيروبي، هنا في العاصمة الكينية. هنا تاريخ آخر يكتب للكرة المغربية، مجد آخر. وارفع الكاس يا ربيع يا حريمات، ارفع الكاس، أنتم الأبطال وأنتم الأسود. هنا في لحظة للتاريخ، هنا في لحظة للتتويج. ربيع حريمات المايسترو يعلي الكاس كما هي عالية الراية المغربية، خفاقة في كل البطولات القارية والدولية. هكذا عهدنا الراية المغربية، فعلا هي خفاقة في كل المحافل الدولية والقارية.
القارية، واليوم نعم نؤكدها من خلال هذا التتويج القاري. برافو يا شباب، مبروك، مليون مبروك للمنتخب الوطني وللكرة المغربية وللشعب المغربي قاطبة من طنجة العالية إلى الكوير العزيزة السعداء بلقب جديد. والمسيرة بكل تأكيد ستتواصل، لأنه سنبحث عن المزيد وسنبحث عن الدفاع عن سمعة الكرة المغربية وتاريخ الكرة المغربية. نعم في المغرب في مواهب وفي أبطال وفي إمكانيات رصدت من أجل نجاح المنتخبات الوطنية. ألف مبروك للعناصر المغربية، هذا التتويج الثالث في تاريخ كرة القدم. المجد يتجدد مشاهدينا، المغرب يكتب فصل جديد في تاريخ بطولة إفريقيا للمحليين. رفع هؤلاء اللاعبون الكأس مجددا وأهدوا المغرب لحظة فخر ستظل دون شك خالدة في الذاكرة على مستوى الإنجازات. مشاهدينا كما أشرنا 20 لقب في 9 السنوات في هذه البطولة. كما تتابعون هنا إنجازات كرة القدم المغربية في السنوات الأخيرة على طبيعة الحال المنتخبات، وكذلك على مستوى الأندية هناك إنجازات كثيرة. 20 لقب من أصل 29 في 9 سنوات ماضية، وهذا دون شك بات. وأروح مباشرة أو أذهب مباشرة عند يوسف شيبو. دعني أستعمل كلمة يحرج الركراكي لتحقيق شيء ما في كأس إفريقيا، تقريبا أقل من 13. الحين بديت تدق على الركراكي نتمنى إن شاء الله يكون هذا حافز بالنسبة له، يعطيه الحافز. أن كأس أفريقيا صحيح أننا ما فزناش بها من تقريبا من 76، مدة طويلة يغيب فيها هذا التتويج. آخر نهائي من 2004. نعم. لكن عندنا فرص كبيرة إن شاء الله. البطولة ستكون على أرضنا وبين جماهيرنا إن شاء الله. يتم الاستعداد لبطولة أفريقيا بشكل جيد كما قلت، والحافز دائما هو هذا المنتخبات. الطفرة. نعم، الطفرة والإنجازات اللي جالسين يحققوها المنتخبات، هذه أقل من 17 أقل من 20. المنتخب الأولمبي كذلك المنتخب المحلي يعطوا الحافز للمنتخب الأول كذلك للفوز بهذا اللقب اللي باعتقادي الكل ينتظر، الجميع ينتظر. لن تكون البطولة سهلة طبعا، لكن عندك إمكانيات الآن، عندك على مستوى اللاعبين لا المحترفين ولا حتى على مستوى اللاعبين المحليين اللي شاهدنا العديد من اللاعبين. في اعتقادي 5 أو 6 لاعبين ممكن يكونوا موجودين في حالة ربما إصابة بعض اللاعبين الأساسيين. هذا شيء مهم جدا. ثم عندما تكون البطولة على أرضك صحيح هناك ضغوطات كثيرة، لكن عندك كل الإمكانيات كبيرة وعندك حظوظ كبيرة أنك ممكن تحقق لقب، رغم أن هناك المنتخبات قوية دائما ستكون موجودة، وهي كذلك ستستفيد من هذه العوامل، من البنية التحتية، من الأرضيات الجيدة، من الطقس. طبعا هو المفروض يكون حد أفضل نسخة إن شاء الله، إن شاء الله تكون أفضل نسخة في تاريخ، وأن تنتهي كما أرادها في المباريات إن شاء الله. الجمهور المغربي. ألف مبروك على هذا التتويج، أداء ممتاز. يعني ما السر في هذا النجاح لأسود الأطلس بعد المشكلات التي واجهت تجميع الفريق حتى في بداية البطولة، وبعد ذلك الصعوبات التي واجهتهم في المباريات، أوقات إضافية، ظروف عصيبة، كيف تغلبتم على كل هذا؟ الحمد لله كانت صعيبة شوية علينا، كما كيعرف الجميع أننا نحن تجمعنا حتى الأخير لحظة. كانت صعيبة بالنسبة لنا، بالنسبة للستاف، مي الحمد لله ملي كيكونوا عندك دو جوار دو كاليتي بحال اللعابه اللي كاينين تبارك الله عليهم بدون استثناء. كنا احنا جايين وعارفين راسنا على الجايين، كان مع ما الشعب المغربي يعني كيبغي غير الالقاب، والحمد لله هذا لقب كنهديو للرياضي الاول صاحب جلاله الملك محمد السادس، وكنبغيو نهديو لوالدينا وخوتنا وكاع احبابنا اللي كاينين في المغرب والشعب المغربي عامه اللي كيتسنى منا بزاف. الحمد لله ما عليا الا نشكر المدرب الكبير سي طارق السكيتي على الخدمه اللي كيدير، مدرب كبير، مدرب متواضع في جميع الخصال الحميده، يعني كيخلي ان اللاعب يكون بحال الصديق ديالو، قليل الكلام. والحمد لله انا فرحان ليك اكثر من فرحان لراسي، والحمد لله واننا حنا شرفنا الرايه ديالنا وشرفنا سيدنا وشرفنا الشعب المغربي، والحمد لله. بارك الله عليك ربيع، اترك تحتفل. شكرا. اذا كان هذا ربيع حليمات، عوده اليكم. مستواه ثابت، عارف هو بيعمل ايه، بيشوف الفراغات فين ويسدها، دايما مفضي نفسه عشان يسهل مهمه زمايله. شخصيه قياديه، قائد بمعنى الكلمه، والكاريزما دي مهمه جدا، وخصوصا كلاعب في منطقه صعبه كده في وسط الملعب الزحمه.
فانا اشوف ان اختيار موفق وان هو من العناصر المميزه. اذا الان مع هداف هذه البطوله اسامه المليوي. اسامه الف مبروك، 4 اهداف واليوم هدفين بعد بدايه غير موفقه للمنتخب المغربي. اليوم كيف يعني وجدت طريق المرمى رغم ان المباراه كانت عصيبه ولم تكن البدايه على افضل نحو ممكن؟ الحمد لله. اول حاجه كنبغيو نهديو هذا اللقب الرياضي الاول جلاله الملك محمد السادس، وكنبغي نشكر جميع اللاعبين على القتاليه ديالهم رغم ظهر علينا بعض العياء شويه. سي نورمال، كثره الرحلات. مباراه كانت صعيبه، فريق الخصم عنده دي زيليمون تخي رابيد، كنا عارفين غتكون مباراه صعيبه. الحمد لله كنا عازمين باش نديو اللقب، وبجهد اللاعبين وتضافر الجهود قدرنا نحققوا المراد وهو اللقب. حدثني عن الهدف الثالث. انا ادري اذا كنت شاهدت السي طارق السكتيوي وقت الهدف امسك راسه من الدهشه يعني. كيف فكرت في الهدف الثالث؟ انا جاتني فكره باش نضرب وضربت. انا يسخفت مورا البيت اكثر من الليل. الان ما شاء الله يعني موسم ممتاز مع نهضة بركان مع المنتخب. هل الهدف القادم كأس العرب ان شاء الله في قطر؟ ان شاء الله الحمد لله، هذا فضل من عند الله سبحانه وتعالى والمجهودات ديال الاصدقاء ديالي اللي لولاهم ما نكونش انايا متالق بحال هكا. الحمد لله غنزيد نخدم، ولما لا ان شاء الله نمشيو لكاس العرب ان شاء الله ونحققوا نتيجه ايجابيه. مبروك اسامه، دائما متالق ودائما تسعد المغاربه وكل العرب. الله يبارك فيك، شكرا. مع صانع هذا الانجاز المغربي سي طارق السكتيوي، تبارك الله عليك، الف مبروك مره اخرى تسعد المغاربه بعد برونزيه اولمبياد باريس. واليوم الجميع يريد أن يعرف كيف وصلت لمنصة التتويج رغم كل الظروف المعاكسة التي ألمت بالفريق، بعثرة الأوراق، احتراف بعض اللاعبين قبل البطولة. في النهاية حصلت على قوام صعد إلى منصة التتويج. كيف نجحت في هذا؟ فكنظن أول عامل مهم فهو حب ديال الراية الوطنية والغيرة على كرة القدم الوطنية. اول شيء قبل ما نبدا الكلام ديالي كنبغي نهدي هذا الانتصار جلاله الملك محمد السادس نصره الله. بكل صراحه كل ما وصلت له كره القدم الوطنيه فهي بالمجهودات ديالو، بالرؤيه الرشيده ديالو، الرؤيه الاستباقيه ديالو اللي جعلت المغرب انه تولي عنده واحد الاستراتيجيه واضحه، لا في مجال التكوين ولا في مجال القوانين والانظمه ولا في مجال المنشآت لي زانفراستركتور وفي مجالات عده اخرى. الحمد لله. فمره اخرى شكرا كثير ليه انفراستركتور وفي مجالات عده اخرى. الحمد لله. فمره اخرى شكرا كثير ليه. يمكن اللي جعلنا اننا نجاريو هاد المرحله هذه اللي كانت كما قلتوا صعبه كثير، لان فقط كان عندنا اسبوع قبل من المقابله ديال انغولا، ولاعبين اول مره كيلعبوا مع بعضياتهم، اول مره يتدربوا مع بعضهم، اول مره يتشافوا حتى مع بعضهم، لعبوا ضد بعضهم في الانديه، ولكن ما عمرهم لعبوا ولا داروا حصه واحده مع بعضهم. لكن بكل صراحه فاش اضطرينا اننا نحفروا كثير في لي كومبيتونس تكنيك لا ديالنا ولا ديال اللاعبين، العامل ديال الثقه، العامل ديال الاحترام، العامل ديال العمل كذلك باحترافيه، ودائما معنا الرايه الوطنيه. فالشيء اللي جعلنا اننا نتغلبوا على الصعاب. المقابلات بكل صراحه ما دازوش ساهلين. لو باركور ديالنا ما كان سهل لان اصطدمنا بفرق قويه. مقابله انغولا كان منتخب قوي، ار دي سي كان منتخب قوي، تنزانيا في البلد ديالها كان منتخب قوي، السنغال في نصف النهائي بكل صراحه منتخب قوي كثير. اليوم انتم شفتوا، يمكن تحدثت قبل المقابله قلت بان منتخب مدغشقر الى وصل للنهائي فوصل عن جداره واستحقاق، برهان عليها اليوم كذلك. فكان منافس واحد النديه كبيره، وحنا يمكن الفريق اللي كذلك تنقل عبر 3 دول، وكذلك المنتخب اللي لعب مع 2 ديال البلدان اللي منظمه. فقط في عجاله مع كثره التنقل ايضا كاس العرب هو الهدف المقبل ان شاء الله، لانك عودت المغاربه على رفع سقف الطموح، انت من اطمعتهم يعني في مزيد من الانجازات. احنا هنا في خدمه ديال كره القدم الوطنيه، وكاس العرب هو لو
التارجت الجاي ان شاء الله الرحمن الرحيم ناخذوا واحد القسط من الراحه ولو قليل. انا بكل صراحه يعني انا من شهر 12 السنه اللي فاتت يعني تقريبا سنتين ما خدينا قسط من الراحه. للاسف ما تكونش يمكن لي ناخذ قسط من الراحه كبير لان الشهر القادم غادي تكون عاوتاني انضاد فيفا. انا ناخذوا واحد الاسبوع ونتوجهوا ان شاء الله العمل عاوتاني من اجل تشريف كره القدم الوطنيه ان شاء الله. شكرا، كل التوفيق سي طارق، كل التوفيق، شكرا.